البيك اتيشي معايا في نفس كوكبها. والله راك عزيز والله. ما اخويا من منك البوز اخويا، عندك مع مشاكل. انا والله ابا اخويا انا راه هو دابا غا بيني وبينك دابا جر بلاش بلا ما نجرو. نقول لك اودي انت كنت كتخسر الهضرة وانت ديك التصويره وانت والله العظيم، والله العظيم لا تسالني، لا تسالني. الدعاء نبقى ندعي عليك حتى داك المورفين اللي معاك يتقلب عليك. ودابا بوز راه كارثة، بوز هذا مصيبة ما عارفش هذا. ما بغيت. في عوض يشد وليداته ويقول لهم هذا الياس مالكي راه هو اول مغربي ماركا المنتخب المغربي في كينغز ليغ واول افريقي ماركا الافريقية في كينغز ليغ. لا هو لا، بالعكس هو كيدفنك، كيدفنك اخوتي المغاربة، هو كيدفنك كيقول لي كيطفيه. راه دابا هذا هو المشكل. صافي اخويا، صافي اخويا، الله يحفظك، الله يحفظك اخويا، تحقرت.